Salam alaikum, j'espère que tous vous allez bien. Et bon, pour cette vidéo, on va faire la série numéro 1 de biophysique, Université Abou Bakr Belkaïd, Tlemcen. نمشيو l'exo 4 يقول لك soit une solution de phosphate trisodique 1A3PO4 contenant 3,28 g par litre. Le tiers des molécules est dissocié, يعني alpha est égal à 1 sur 3. Calculer son osmolarité et sa concentration équivalente. Donc حنا الحاجة الأولى اللي نمشيو نشوفوها المعطيات. راه معطينا la concentration pondérale تاع NA3PO4 اللي هي 3,28 g par litre. وراه معطينا le degré de dissociation اللي هو alpha est égal 1 sur 3. وثاني كان عندنا la concentration رانا ديجا حاسبينها في التمرين اللي قبل هي est égal 0,02 mol par litre. نمشيو نحسبوا l'osmolarité. Donc هنا راه عندنا الموليكول est dissocié partiellement. وكي يكون ديسوسيي بارسيالمون نمشيو نحسبو بالقانون العام تاع لوزمولاريتي. دونك اوميغا est égal 1 plus bêta moins 1 fois alpha كلشي est égal fois c. دونك نمشيو للحساب العددي. اوميغا est égal 1 plus بيتا اللي هي 4. نعاود نوري لكم كي جبنا بيتا راه عندنا المعادله. بون ما تنساوش باش تكتبوا تاني في هذا ليكزارسيس المعادله تعاودوا لها. انا A3 PO4 تعطينا سام 1 زوج اسهم هنايا. ملاحظه هذه هي زوج اسهم، واحد ماشي واحد ماجي، يعطينا 3 Na plus PO4 3 موان. دونك هنا شحال عندنا ليكاسيون وشحال عندنا لي زانيون؟ راه عندنا 3 تاع ليكاسيون plus 3 تاع les anions parce que bêta هي le nombre des cations plus le nombre des anions. Donc 3 plus 1 تعطينا 4. نعوضو هنا بيتا بال4 moins 1 fois alpha اللي هي 1 على 3 راهم عاطينها لنا fois la concentration اللي هي 0,02 ونصيبو 0,04 osmol par litre. ما تنساوش الوحده. دروك نمشيو نحسبو la concentration équivalente. Donc la concentration équivalente نحسبوها بالقانون تاعها est égal 2 fois la concentration des anions ou 2 fois la concentration des cations. تحسبوا بهم بالزوج كيف يعطيكم نفس النتيجه. حنا نحسبوا بتاع لي كاسيون. Donc c'est équivalente est égal 2 c'est équivalent des cations est égal 2 fois CI اللي هي concentration ionique تاع des cations fois Z plus اللي هي valence des cations est égal 2 fois la concentration fois le nombre des cations fois alpha fois Z plus. نجيو للحساب العددي C équivalent égale à 2 fois la concentration اللي هي 0,02 fois le nombre des cations اللي هو 3 راه عندنا 3 Na plus 3 fois alpha اللي هي 1 sur 3 fois Z اللي هو Z plus اللي هو 1 راه عندنا 3 Na plus ماشي 3 plus ولا 4 plus راه عندنا plus يعني 1 ونسيبوها 0,04 équivalent par litre. نمشيو l'exercice 5. وسمعنا في l'exercice 5 قال لك une solution aqueuse dissimolaire de CaCl2 a un degré de dissociation égal à 0,6. Les questions: calculer sa constante d'équilibre K. Combien contient-elle de milli-équivalent de Ca2+? Calculer son osmolarité. Comme d'habitude نمشيو نشوفو المعطيات. وهذا التمرين هو اللي علمنا نقراو ليكزو تاعنا غايه الغايه باسكو في هاد ليكزو المعطيات ما راهمش باينين مليح. دونك قالك اون سوليسيون اكوز ديسيمولير. ما معناها هذه؟ وراها كاتبينها بالفونسي بالنوار فونسي ديسيمولير. معناتها que la concentration est égale à 0,1 mol par litre. كيقول لك une solution aqueuse dissimolaire معناها la concentration est égale à 0,1 mol par litre. وثاني راه معطينا حاجه واحده اخرى اللي هي le degré de dissociation.
واسموها لو دوغري دو ديسوسياسيون كنا ديجا كتبناها معلومه من قبل كو هي الفا. دونك الفا est égal à 0.6. هادو هما لي دوني. نمشيو عاود تاني حاجه نكتبوا المعادله باسكو عندنا هنا سي ا سي ال 2 هو اللي ديسوسيا و اون بليس باسكو عندنا الفا يزي ديسوسيي مع بارسيالمون. دونك ما ننساوش بلي في المعادله نكتبوا خط ماشي وخط ماجي، ما نكتبوش غير خط واحد. دونك سي ا سي ال 2 تعطينا سي ا 2 بلس 2 سي ال موان. نقعدو في المعادله تاعنا في لا ديسوسياسيون بارسيال في تي فينال. هاد لي موليكول كيفاش يكونوا لي كونسونطراسيون تاعهم؟ يكون عندنا هذا سي ال سي ا سي ال 2 اللي راه يتحلل، لا كونسونطراسيون تاعه تكون لا كونسونطراسيون الاولى ناقص لو دوغري دو ديسوسياسيون فوا لا كونسونطراسيون. هذه كامل هي لا كونسونطراسيون تاعها في تي فينال. نمشيو عاود ليكاسيون اللي هما سي ا 2 بلس يكونوا في تي فينال الفا اللي هو لو دوغري دو ديسوسياسيون فوا لا كونسونطراسيون، و لي زانيون اللي هما سي ال موان تانيك الفا فوا سي. مي هنا راه عندنا المعامل ستيكيومتري زوج، دونك الفو نضربو في زوج، دونك تجينا هنا 2 الفا سي. كي تكون عندنا ديسوسياسيون بارسيال هذه تاع لي كونسونطراسيون في تي فينال يفو توجور نديروها نحطوها قدامنا هكذا، يا نكتبوها في برويون يا تقدروا حتى تكتبوها في ورقه الاجابه باش تشرحوا للبروف كيفاش راكم تخدموا. دونك نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون تاعنا. هاد لي كونسونطراسيون اللي نكتبوهم في تي فينال علاش نكتبوهم؟ دوك نحتاجوهم ديجا في لي كيسيون باش نجاوبوا على لي كيسيون. نبداو بالكيسيون الاولى. La question الأولى واش تقول؟ calculer sa constante d'équilibre K. هاد الكونستانت d'équilibre K عندها قانون اللي حنا دايرينه في الكور. انا نعطيه لكم ببساطه. K هو لا كونسونطراسيون تاع النواتج على لا كونسونطراسيون تاع المتفاعلات. هذه هي بكل بساطه. دونك كيفاش نجيو نحسبوا؟ دونك في هاد ليكزارسيس النواتج راهم عندنا سي ا 2 بلس و 2 سي ال موان. دونك كيفاش نديرو لي كونسونطراسيون؟ تجينا ك est égal la concentration تاع سي ا 2 بلس fois la concentration تاع سي ال موان fois la concentration تاع سي ال موان. خاطر عندنا زوج تاع لي سي ال موان ماشي غير وحده، خصنا نديرو لي كونسونطراسيون تاع كاع النواتج. نواتج بصح هنا باش نسهلوا باش تجينا الكتابه صغيره نديرو لا كونسونطراسيون تاع سي ا 2 بلس فوا لا كونسونطراسيون تاع سي ال موان وسنين، باسكو لا كونسونطراسيون تاع سي ال موان فوا لا كونسونطراسيون تاع سي ال موان تعطينا سي ال موان وسنين. لا كونسونطراسيون تاع سي ال موان وسنين هذه مات على لا كونسونطراسيون تاع المتفاعلات اللي هما سي ا سي ال 2. هذا مكان كي نجيو في التعويض نعوضو بلي كونسونطراسيون اللي رانا كاتبينهم تحت المعادله تاع تي فينال. دونك لا كونسونطراسيون تاع سي ا 2 بلس هي الفا فوا سي، لا كونسونطراسيون تاع سي ال 2 سي ال موان هي 2 الفا سي. وما ننساوش بين قوسين كامل هذه 2 الفا سي بين قوسين وسنين، باسكو راه عندنا لا كونسونطراسيون وسنين. ولتحت لا كونسونطراسيون تاع سي ا سي ال 2 هي سي موان الفا فوا سي. من بعد يجي غير المات. دونك راه هنا عندنا الفا فوا سي تقعد الفا فوا سي 2 الفا سي وسنين هي 4 الفا وسنين سي وسنين. ولتحت هذيك نحلوها عندنا سي موان الفا فوا سي نردوها سي فوا 1 موان الفا. اذا هذيك ما راها نختزلوا السي اللي راها الفوق مع السي اللي راها لتحت تبقى لنا 4 الفا اس 3. ما جبنا الفا اس 3 عندنا الفا فوا الفا اس 2 فوا سي اس 2. دونك 4 فوا الفا اس 3 فوا سي اس 2 على 1 ناقص الفا. نعاود نديرو تطبيق العددي 4 فوا الفا اللي هي 0.6 معطينها في المعطيات اس 3
فوا سي وسنين اللي هي 0.1 تاني كانوا معطينها هنا في المعطيات، والتحت 1 ناقص الفا اللي هي 0.6 1 ناقص 0.6 ونصيبو 0.0216. هذه هي وما عندهاش وحده. نمشيو للدوزيام كيسيون. قال لك combien contient-elle de milli-équivalent de Ca2+. هنا علاش نأكد على الوحدات، الفو نكونوا عارفين الوحدات باسكو هذا السؤال جا سؤال غير مباشر. combien contient-elle de milli-équivalent de Ca2+. هنا واش راهم يطلبوا منا؟ راهم يطلبوا لنا لا كونسونطراسيون ايكيفالونت. حنا غادي نصيبوا لا كونسونطراسيون ايكيفالونت بالايكيفالون بار لتر، اي نعاودو نحولوها للميلي ايكيفالون بار لتر. هذه هي. هنا راهم طالبين منا لا كونسونطراسيون ايكيفالونت تاع لي كاسيون اللي هما Ca2+. دونك نحسبوا بالقانون تاع لا كونسونطراسيون ايكيفالونت تاع لي كاسيون. دونك كونسونطراسيون ايكيفالونت تاع Ca2+ est égal si C ionique plus fois Z plus، يعني la concentration ionique plus تاع les cations fois le valence تاع les cations. نزيدو نعاودو لتحت عاود. La concentration ionique est égale C fois N plus le nombre تاع les cations fois alpha fois Z plus ما نساوهاش. إذا في التعويض العددي، يعني في الحساب العددي سي راها عندنا اللي هي 0.1. لو نومبر دي كاسيون راه عندنا غير Ca2+ وحده يعني 1 فوا الفا اللي ديجا راها عندنا 0.6 فوا زد est égal à 2. كيفاش عرفنا بلي زد est égal à 2؟ هي الفالونس تاع لي كاسيون. الفالونس تاع لي كاسيون هنا راه عندنا Ca2+، راه عندنا 2 نعوضوها ب 2 ونصيبو 0.12 équivalent par litre. ما ننساوش باللي راهم طالبين منا في لا كيسيون تاعنا بالميلي ايكيفالون، دونك الفو نحولوها لميلي ايكيفالون تجينا 120 ميلي ايكيفالون بار لتر. نمشيو لا كيسيون 3. قال لك كالكولي سون اوزمولاريتي. بون الاوزمولاريتي في هاد ليكزارسيس البروف عطاتنا حاله ريلاسيون مانيش عارفه التفسير تاعها، مي كي درت القانون تاع اللوزمولاريتي اللي ديجا نعرفوه خرجت لي نفس النتيجه مع هاد الريلاسيون اللي راه عطيتها لنا البروف. انا مانيش عارفه التفسير، بصح الا واحد فيكم راه عارف علاش درنا هاد لا ريلاسيون يكتب لنا في لي كومونتير ماذا بينا. Donc la relation هي c'est que oméga est égal à la concentration تاع CaCl2 final في T final plus la concentration تاع Ca2+ في T final plus la concentration تاع 2Cl- في T final. عاود من هاد لا ريلاسيون نحسبو غير مات. راه عندنا C moins alpha C plus alpha C moins alpha C تمشي مع بلس الفا سي تبقى لنا غير سي بلس 2 الفا سي. هذه نعاودو نحلوها تجينا سي فوا بين قوسين 1 زائد 2 الفا، ونجيو نعوضو الحساب العددي. سي est égal à 0.1 fois 1 plus 2 fois الفا اللي هي 0.6 ونصيبو 0.22 اوزمول بار لتر. وتاني كي درت هذاك القانون تاع الاوزمولاريتي تاع 1 موان 1 بلس بيتا موان 1 فوا الفا كلشي فوا سي، ودرت التعويض والحساب العددي صبت تانيك 0.22 اوزمول بار لتر. سي بور سا الا كاش واحد فيكم راه عارف التفسير تاع هاد لا ريلاسيون يكتبوا لنا في لي كومونتير. Donc c'est tout pour cette vidéo. Il a même fait quelque chose à les commentaires comme d'habitude ou partagez-le avec les amis comme les biologistes et bon courage.